ፈጣሪ የርእየኒ ለዩ እህ እንደ ንብዓትና እስራኤል ማይ ኮይኑ ይተርፍ ኩሉ ሰብ የርእየኒ ለዩ እቲ ንስኩም ጽቡቅ ዝገበርኩም ለይ ፈጣሪ ይምለሰልኩም እቲ ንዓይ ሕማቅ ዝገበርኩም ግን ቅዱስ ገብርኤል ነገርበጥ የርእየኒ ለዩ ኩልኩም ሕድ ኣነ ትግራይ መጽን ሕክምና ነይኹ ህንደይ TDF ሞጽኹም ኣለኹ نزوم بساخ زخون ساعات بقول نخي زخون حواتكي أفلتنا أراخبنا خن حجز كن حكم ندلينا خمخي طول اللغم تليب من تايفت بكاتي جخيلكم مزان حواتي زين زخون يولم لخي أنا مالك حسنا عاهم مالتين نعي أمس تماما حوات اللوانيين أنا يزل بتعمل زي منو حوات اللوني ما أتفوت أمسات حوات اللوني جن بسرعة حسخني نها حدث كوسبت له نها حدث حكم بهالثلاث إسرائيل كان زوجتنا بتلخ هذا إني رسبز كبهالكو يعني له إلو يومي أنا بزحت عرفتي له مالك نمنتاي أديسا خدت له خذي خنا كنا بعت له خو تجري زي دول كناليس أديسا مساعته حكمنا مساعته أي دولي نوري بسرعة እቶም በጎነይ ነበሩ ኸኒ አዲስ አበባ ሕክምና ኣትዊለ ዝሕሊሎም ህይወቶም ስርሐን ጀሚረ ብዙሓት ኣሕዋተይ ስርሐን ኣቋሪፀን ዕለታዊ ምግቢ ሰሪሐን ዝበልዓ ኣበይ ምክታዕ ኣበይ ዘቑላዕ እዚኣ ሓቅነት ሒዘን በጎነይ ዝኾንክን ሰባት ልዕል ማንም እየ ዘኽብረክ ኣነ ግን ንምንታይ ሕዝ ዝደልየኒ ዋ ንምንታይ ሕዝ መዓት ሰብ ድውለለይ ንምንታይ መራርሕ ሕዝ ትድውልለይ حزد حكمنا نداتين أخون قدل النحواتي من لالي زرخوا خا زرخوا تحنا زرخوا مخا ما يسمو حواتي كوين حزب تقراي تحجزي انا حزبي تحجزي انا حزبي اي كود انا حزبي يوز درجه صحني كابلو ما انتي كاب صباح جميرانا مالتي طينا يمولد طينا حيزه تايلك نيرقالي تغادلاي دقونستو خينن بارالايز فتانن شنت ماين زي قاصصرو اب 24 ساعات حنت دايبر تغيرن مرخيب حيل رخيب مسخن كينه كلت دايبر كنجبرلنينا زبل قاليه هي انا مجمريا نابلاي بكابتو تلو اكم تحجس بتازلهن عامي بتنزل خنا احواتي حيل مالك زلع مالتي نتحرى يخواني كوكس كل خنزل خن حواتي أي خبر خبرت كندلي نخبر كون ياخد أتي زخبر كناني ساعات أتي استربارة بكنالي ساعات أتي نفس خن حليف كنا تصرف كنا برك نحوت أتي نتصرفكم نوركم حواتي كابلو ما أنتي أنا خخوركم أنا ناتكم نسخم ناتيكم أنا جن أكينا زي تكون الحزب التجري أي تكون لي هذا السبب بدلك أنت لا مالتيو نبأس خنك تقطع يلكنا فتاري ملسل تيلكن فتار وديا ويزريا فتارس وديا ويزريا أنا ما أسيكن مالتي فيديو لا ولا لا صراحة نوح جرايا نا حلفية بس حلا نايكن بس حلفية تبيدين سريع تيرا الصراحة ناي سامي ناي سامي قرشي زوالتنا عملتنا ولا لا سامي 100 قرش تقبلها حزنا سحقت بليعة تماري أواريدا أبدي لبيت ميديا هنا كاليكون ناس عرفت كابلو ما عندي جميرنا نتقرر لك كنزين حجز تقدر تحجز نقول دو ناي دو كونستي يا مالتيو تمحر مالتيو حزن سابس حتى قد يوم لي تعرفوا من إياه بزح وقصة تغيرني يوم مالتيو تعرفوا مني مريم أنا قلتكم بسنكخي نحمم لنا بسنكخ خنومة الكينا زولون اللوحوات أنا أنت بدي لمنهم يودلكي إسرائيل نيتوركي حزن نيرنا كلاست نايس وزراعات كلا قدفيت وأنا نجر أبز دوي لزل كل سفت جون خزنا ورفت ساعة نسو كله نعخي تعينا يلمبر أي تبقون صخونا نجر سو كله كاي خليو تصرف ندنيرنا ده هاي طبعا أنا لنا سكالم من ما يكوننا نسخط وانا نجر كي تي تحاكم كي
لوط ممساخي قصالو تدحني يمبر اسرائيل حفتي سبزي لني خمزي لني قال نعخ زقد سكي ايكونن ورد حليفيو قعدت فتنا سوزي وداكي انقع زي موتكي انقع زي تحناكي بنا هيوت فتناتاتي ايكونن نعخسي نحنا نوعتناس كندينا تفتينا وزي تليفون تقلشنا ابي جزء انت باهينا بصح نقرات حليفنا انا وزي مالتي بتلي انا المرزامه ግን እቲ ሓቂ ዝሓዘ ፈጣሪ ስለልፈልጦ ፈጣሪ ስለዝድግፎ ብሓይል ፈጣሪ ኣብዚ ደረጃ እዚ በፂሕና እዚ ማለት ግን ዘይፍተን ሰብ የለን ብጣዕሚ ካፍቲ ኣብ ትግራይ ዝተፈተንክዮ ንዓና ከጥፍዝ መፀፀላኢ ካብኡ ላዕሊ ኣብዚ ሚድያ ብትግራዋይ ተፈቲንኪ ክንፈልጥ ኢና ስቲል ካብ ልዕልማ ንማነሲ ንምንታይ ከናብዚ ሚድያ ምፅእያ ንምንታይ ክንሕግዛ ኢልና ምፅእና እያ ዝበል ኩሉ ሰዓት ነይሩ እስራኤል ሓፍተይ ማለት እዩ ግን ተዋና ነገር እስኺ ኣብዚ ደረጃ እዚ ምብፃሕኺ ተውዚ ዘለውና ኣኽዋጋ ዝኸፈለ ገንዘብ ዝኸፈለ ኣሕዋትና ንዓኽ ዝተቓለሰ ኣሕዋትና እስኸዚ ደረጃ እዚ በፂሕኻ ህዝብኸ ብምምስጋን ግን ቴንኪዩ ተሪፍክስ ህዝብኸ ንምምስጋን በፂሕኺ ኩምኢዳው እና ኣብ ሕድሕድ ትግራዋይ ኣብ ሕድሕድ ትፋስ ትግራዋይ ኣለኹም ኢኹም ዘይክሓድ ሓቂ እዚ ይግብአኩም ኢላ ኣሓትኩም እሳተን ብዘበላሽዮ ግን እስካሎም ማዓንቲ ተሓላለ ኮይና እኒያ እስራኤል መፂ ካብዚ ሚድያ እዚ ተሓጊዝኪ ካሊእ ስጋ ሕጅሲ ልዕሊ 10-20 ሰብ ተሓገዘ ነይሩ ኮሚሽን ትግራይ ይፈቅድን ኢለን ወይ ብኮሚሽን ትግራይ ሲ ዘይሕከም ዳት ድሒሩ ዝመጽ ዘሎ ትዲፍ ኮሚሽን ትግራይ ተኮይን ዘይሕክሞ ከምቲ ዝበሉ እንሳተን እስክቡ መንገዲ ኺላ መን ይሰዓሎ ትዲፍና ብሰንከመል ብሰንከተን ዘይፈል መስዋዕቲ ስቲል ገዛይ ክሸጥ የዝወል ኩሉ ሰዓት ነይሩ ተስታውስዎ ኢኹም ዘለኹም ሓዋተይ ማለት እዩ ገዛይ ኮነ ናይ يوتي نعخت زخفل كسرائيل حفتي نعاي واقع خفيل كله أنا مويتي حواتي ترفكي من السخيخي سخاتكم تزيد تخفل دانيركم واقع حد تقرأي أي مترف النيرو إحنا حب قصاتنا بتعمي بأخي خورينا هنا منهم زيت الدهالي جقنا زغل اختبها الكلخة عم ميديا لو ما عندي تشاويل كات إحنا نقول تشاخب تشاويل كمان بلاسي محرنا مويتي مع عروضة مليسة لا تحكي ما إيه دانيال العديبي أفتحتهم كنا يتسمعها محازوتان نخصته في صوع ناس من العديبي مسألة زاج وعرو جقنا تدي إن تقرأي وتطوز بلتها برهان زمسة نعنا أما بقصة كنا عند زي قري توريس أيه وقري توريس أيه أيه نيتي يماني تبيع تقاميت يماني يتوراسي ماشي هم نايم كوني هوستال دخلنا هاي هوستال إني أخو قدامي سيدا تماليس دخلنا مغلا اللي ساوي إحنا هاي مغلا يزلوا حزب مغلا حكمنا إحنا هاي نبغى تملي يا مو لو ترحب كده نشتي أفافنت هو زي قري حزني أو خنا هين دحاخاي من يموز يوم أدي ساعة دس زلنا بتعمي تحاوي رمني فتار مصامي خن آمين زوم حرب تعمي امتحاويرهم خمزني كاناي تقراي وخني نحر زي خلوة أي نخلني لهم يمنا كاري هوسبيتال حلفهم زيها نابزي أنت نخدكوا تقرن بس أي برتاهلكوا أو تقرن بس بزح جزينا بزح ساعات زي خنا بزح مع التاتكم زوسد يوم تيومني عدي سوا أمي قرين ماني سيمين إذا خلت جزية هيدر كلت جزية أواش حدا جزية حمشو جزية دوري سيو حزم من وقله كابي إسران سلسلة زل عدمانية أيوة قليت مقرأ تقري نعيقن ويا قول 15 هنا تقريسة 5 متمولة حزم من وقله تكيرنا تقرأ بينيرة كنت قرأ سلا هذا أنا هو واقع كنت سلا دس لاني بر من مكوي هني زراي ما هتصنعي عند حقي من له أب شنتن اشتيت أجملت النمبر زراي ما هتصنعي إنفكشن تسعريجا أكل طارح فريد كم تأكل مني فريد إذا لا مالته أيه تقولي توريسكا كم دجنا حد فاني بولشار ديو أينس بك أو بامبولا ترى حكيتس كت وقت تجار تقلب بفكران جمال الدين زماني بامبولا جيرس بصروخ خرط له خلاص هاي في اللات إنيرة هاي في اللات يجري فمستعرض مالته كمين تيل كناري تحت بركي أنا تي بركة اللات النية بركة اللاية بركة عالية تعصافيتنا أنتنني بركي يعصافنا يبل سلطة هنا دحنا أي مالت أي نايتو قراص أي دحنا أي
حز قرين نزلنا حتى عين بحالي وصاخي تنخ أي جانا يني